السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أم ساجد للطبخ. جيت اليوم نبارطاجي معكم وصفة القريوش بأسهل طريقة وبمقادير بسيطة. نبداو بالمقادير نتاعنا وطريقة التحضير. عندنا نجيب الريسيبيون نتاعي، حطيت فيها 3 كيسان تاع الفارينة ولا 3 كيلات نتاع الفارينة، كل واحد يقول شحال يحب يدير. ومن بعد ضفت عليها مغرفة صغيرة تاع الملح، ومن بعد ضفت 2 مغارف فاني. لهنا نكب الزيت نتاعي، عندي واحد 8 ملاعق 9 ملاعق تاع الزيت هكذا ماكسيموم، وغرفة نتاع الزبدة. بعدين نبدا ندخل في الزبدة والزيت الداخل في العجينة نتاعنا. لازم تدخل مرة هذيك الزبدة والزيت كما راكم تشوفوا هكذا. ومن بعد لميتها على جنب ونبدا نضيف لهنا 2 ملاعق نتاع الخل، بيضة كاملة بدرجة حرارة الغرفة. نبدا لهنا ضفت شوية تاع ما زهر، نحركهم جيدا. هذه لهنا سر من اسرار القريوش، واللي هي متضربش ريحة البيض. كي تخلطيه مليح في الماء زهر والخل عفوا، لهنا القريوش تاعنا ما تجيش فيه ريحة البيض مرة. وبعدين نبدا نلم في العجينة تاعي عادي، ونكمل نلمها بالماء زهر هكذا كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نعجنها شويه. العجينه تاعكم ما تخليوهاش تكون حاكمه روحها بزاف، ولا مهم تكون شويه جاريه. نعجنها جيدا، ومن بعد نحطها في بابي فيلم تاعنا، نغطيها حوالي 10 دقائق، ومن بعد نولي نعجن نخدم بها نورمال. خليها ترتاح لمدة 10 دقائق. هنا بعد ما ارتاحت معايا العجينة، نجيب نحلها بالمايزينا ولا نشا، نحلها طبقة تكون عادي جدا، ومن بعد نطبقها الى 3 طبقات. قبل ما نطبقها ندهنها ندير لها نرشلها المايزينا عفوا، ومن بعد نرشلها المايزينا. لهنا العمليه هذه نكررها ل 3 مرات، وحنايا نحلو في العجينه ونطبقو ونعاودو ندهنوها نرشو عليها المايزينا. لهنا هذه هي العمليه اللي تخلي العجينه نتاعنا تكون مورقه، لهنا تخلي القريوش تاعنا يتورق. بعد كل ما تحليها وتخليها وتطبقيها لازم تخليها ترتاح شويه تطلق روحها، ومن بعد زيدي حليها نورمال باه ما تصعبكش الحلان، يعني تجيك سهله. الطبقه اللي تطبقي بها المره الاولى لازم تكملي بها كامل المراحل، باه من بعد العجينه تاعنا التوريق نتاعها يجي مليح هكذايا. ومن بعد نزيد نعاود نطبقها للمره الثالثه، هذه اخر مرحله نطبقها مره، ومن بعد نبدا نحل فيها عادي باه نخدم بها. هنا حليتها على سمك يكون رقيق بزاف. راكم تشوفوا بلاطو الخواي تاعنا كيفاش راهو يبان، بس ما تجي شفافه، تجي تبان شغل هكا حاجه حلوها مليح. انايا لهنا العجينه تاعي قسمتها لزوج، باه من بعد نزيد نعاود نلصق الطرف الثاني نلصقو في هذاك ونكمل نروليها. رشيتها بالمايزينا ونبدا نرولي فيها هكا تكون نرولي ونشبح حتى ما نخليوش هذيك هكذا ليسباس، باه بعدا ما تتحللناش في المقله.
لهنا بعدا زدت لهنا دهنتها بالفارينة والماء، وعاودت لصقت الطرف الثاني اللي قصيته كما راكم تشوفوا. زدت رشيت عليها المايزينا، ومن بعد نكملها كما درت العجينه الاولى. قلت لكم العجينه نخليو شويه ليسباس مره باه بعد ما تتحللناش في المقله. لهنا دهنتها ولا لصقتها باه ما تتحللناش بالفارينه والماء، وندهنها مليح بالبانسو تاعنا. هذه هنا فارينة والماء خلطتهم مع بعضهم حتى يتجانسوا، ومن بعد دهنت بهم هذيك الاخرى اللي تفضل الاخرى دهنتها. من بعد زيد نعاود ندير لها رشه تاع مايزينا. هذا مكان. لهنا في طريقه التقطيع، انا لهنا نحيت هذاك الطرف الزايد، ومن بعد نكمل نطراسيها كامل بالموس هكا اندوا هكذا، ونكمل كامل العجينه تاعي. بعد ما نطراسيها ونخلص نقطعها لازم بالموس يكون حاد جدا، وما خليش العجينه تاعنا تهبط. شغل ندخل الموس عادي، ما هبطش الموس ديريكت ونقص هكذا كما راكم تشوفوا. شوفوا الطبقات نتاعنا كيفاه راها. راكم تشوفوا في طريقه التقطيع نحكم العجينه تاعي من الفوق بما تهبطليش، ونقطع نورمال، ندخل ونخرج الموس حتى نقطع هكذا. ونكمل كامل العجينه تاعي. لهنا شوفوا كيفاش نحلها. لهنا نعجنها شويه ومن بعد نحلها بالحلال تاعي، نحلها الى شكل دائري. نحلها ندورها ندور نحاول ندور ما نخليهاش وما تعجنوهاش بزاف باش ما تلصقش العجينه تاعنا، وما تلصقش باسكو فيها المايزينا هكذا. ونكمل كامل العجينه. لهنا درت الزيت نتاعي، المقله نتاعي تسخن، لازم حتى يسخن الزيت باه نبداو نقليو، لازم على نار تكون هادئه جدا. دهنا تسيت الزيت بشويه تاع عجين. كي سخنت لي الزيت نبدا نحط العجينه في القريوش نتاعي بالحبه برك، ونبدا نكب على الوجه نتاعها الزيت. لهنا هذه هي العمليه اللي تخلي القريوش نتاعنا طيب مليح، ما تخليها تجي شغل تتورق هكذا. نكمل كامل العجينه نتاعي اللي عندي بنفس الطريقه. لازم تكون الزيت سخونه، جامي ديري اي حاجه تقليها في الزيت يكون بارد، لازم حتى تسخن الزيت باش تبداي تقلي. هنا بعد ما حمر لي الوجه من تحت نقلب العجينه نتاعي ونكمل نطيبها من الفوق عادي، وخليها شوفوا على نار تكون هادئه جدا، نخليها طيب بوحدها بتطيب من الداخل وتطيب تجي طايبه ما تجيش معجنه ما تجي تتقرمش. كل واحد وكيف يحب يطيبها، لون ذهبي ولا انا حبيت نديرها حمراء حمرتها شويه ما تجي طايبه هكذا ما تجيش عجين. هذا هو اللون اللي خليتها كملت طابت هكذا باللون هذا. وبعدين نحيها من المقله وخليها تقطر، ما خليهاش ما نحطهاش على بعضها باه من بعد تشرب لناش الزيت نتاعها
لهنا العسيلة نتاعي بعد ما كنت سخنتها شوية وزدت شوية ماء زهر خليتها بردت. هذه العسيلة راني خادمتها في الدار منزلي، صنع منزلي. نعسلهم كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. هنايا بعد ما عسلتهم ضفتلهم شوية جيلجلان يكون محمص. كيما راكم تشوفوا هكذا زينتها، كل واحد كي يحب يزينها ما يلقاليوش تزين بالجيلجلان، تزرع رشيد خفيفة الجيلجلان. وهذا مكان وش راح تكون عجبتكم الوصفة، ان شاء الله ما كنش طولت عليكم في الفيديو، ومتنساوش تشتركوا في القناة فضلا وليس امرا. وهذا مكان، نلتقي في فيديو جديد ان شاء الله.